السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة المهندس المعماري، ديما مع إبداعات المهندس العظيم كاودي. هذه اسمها normalement كازا بالتو، ان شاء الله برك ما غلطتش في النطق. كازا على بالي واش معناتها، معناتها الدار، بالتو ما على باليش، اللي يفهموا espagnol يجاوبونا. شوف الفن، شوف كل حاجة ما تشبهش لختها. وكي تشوف المجمل كاع تلقاها intégré، ماشي زعما حاجة هكذا جات bizarre ولا. شوف النوع، les étages كيف كيف، les fenêtres كيف كيف، niveau كيف كيف. هذه ثاني مصنفة واقيلا والله أعلم. شكرا.